يلا بقى يا ماما، كمليلنا حدوتة نور وآيلا عروسة البحور عشان خاطرنا يا ماما. يا ماما، عشان خاطري بكرة أجازة، كملي لنا الحدوتة بقى. دايما كده تضحكوا عليا وتخلوني أحكي لكم حواديت؟ أمري لله. اسمعوني كويس وركزوا معايا. كان يا مكان في عالم بعيد وزمان غير الزمان، حكاياته مليانة سحر، أسرار وألوان. فيه بحر عجيب وشمس بتنور كل مكان، وحكايتنا تبدأ من هنا، من عند آيلا ونور. كل يوم بقعد على نفس الشط ده، نفس المكان اللي شفتها فيه لأول مرة. كل موجة بتيجي كأنها بتحكي لي عنها. آيلا اسمها لوحده كفاية يخلي البحر كله يسكت ويسمع. آيلا، لا، مش حقيقي. ازاي تبقي انتي؟ انا كنت فاكر ان البحر اخدك مني للأبد. كنت فاكرة إن الموج هينسيني وهرجع أكمل حياتي من مكان ما وقفت، بس كل موجة كانت بتفكرني بيك يا نور. مفيش يوم عدى من غير ما افتكرك. رجعت البحر بس سكت قلبي. كنت فاكرة إني لما أسيبك هقدر أنسى، بس حتى الموج بقى صوته يشبه صوتك. ضحيت بصوتي، نغمتي الساحرة، عشان أعيش يومين في العالم بتاعك، وما كنتش عارفة إن بعدك هيغرقني أكتر من البحر نفسه. المرة دي مش عايزة أمشي وأسيبك تاني يا نور. تعال معايا، يمكن البحر يكون المكان اللي نعرف نكمل فيه الحكاية اللي قلبنا ما قدرش ينساها. آيلا، انت بتقولي أسيب البر وأنزل البحر؟ طب إزاي؟ أنا بشر يا آيلا، هعيش إزاي هناك؟ هتنفس إزاي وهقدر أعيش وسط العالم بتاعك إزاي؟ عارفة يا نور، عارفة كل ده، عارفة إنك مش زينا وإن البحر ليه قوانين تانية، بس المرة دي مش هسيبها تمنعني. ولو حتى لازم أواجه السحارة تاني أو حتى والدي ملك المرجان، هعمل كده. هلاقي طريقة تخليك تعيش معايا، بس المرة دي من غير فراق. اسمعني يا نور، اديني يومين 2 بس. أنا هروح أواجه والدي وهلاقي طريقة تخليك تعيش معايا تحت المية. وفي اليومين دول خد وقتك انت كمان وفكر كويس. لو قررت تيجي معايا، ودع أهلك وودع البر، علشان الرحلة دي ما فيهاش رجوع. يومين بس يا آيلا، كفاية أقرر أسيب الدنيا كلها. بس لو فعلا هتقدري تخليني أعيش هناك، يمكن المرة دي أخضع البحر. ورجعت آيلا لقصر المرجان، بس المرة دي كانت عارفة إن اللي هتطلبه ممكن يغير كل حاجة. بص يا والدي، محتاجة أطلب منك طلب، بس أرجوك اسمعني للآخر. آيلا، سمعت إنك طلعتي للسطح تاني؟ لسه ما تعلمتيش من اللي حصل المرة اللي فاتت؟ كم مرة لازم أقولك إن عالم البشر مش لينا؟ هم بيخافوا مننا يا آيلا، وهم السبب في وجعك المرة اللي فاتت. يا والدي، أنا عارفة إنك يمكن ما تقبلش اللي هقوله، بس قلبي خلاص تعب من الكتمان. الإنسان اللي أنقذته يوم الموج كان هياخده، ما قدرتش أسيبه يغرق، وساعتها ما كنتش عارفة إن قلبي هو اللي هيغرق فيه. هو بشر أيوة، بس فيه صفى المية اللي عمرها ما بتكدب. بيشوف فيا مش بنت البحر، بيشوف فيا أنا آيلا. أنا مش طالبة أبقى زيه ولا أعيش فوق في عالمهم، أنا بس عايزاه يعيش جنبي هنا في دنيتنا. عارفة إن طلبي صعب، بس الحب اللي بينا مش وهم، ده زي المد، كل ما نحاول نبعد يرجعنا لبعض. آيلا يا بنتي، انت عارفة إن عالم البشر مش لينا، زي ما إحنا ما نعرفش نعيش على البر، البشر كمان ما يعرفوش يتنفسوا هنا. سبتينا قبل كده عشان حب، والبحر سامحك،
بس المرة دي بتطلبي المستحيل. الحب مش دايما بيكسب، ولو نزل هنا المية هتخنقه، ولو طلعتي فوق البحر هو اللي هيخنقك. سيبيه في العالم بتاعه يا آيلا قبل ما البحر ياخد منك كل حاجة. يا والدي، أنا عرفت كل حاجة. عرفت السر اللي كنت مخبيه عني طول عمري. أمي كانت بشر، صح؟ أنت تحديت قوانين البحر علشانها وحبيتها رغم كل اللي كانوا بيقولوه عنك. يعني إزاي دلوقتي تطلب مني أنسى نور؟ إزاي وأنا بنتك من دمها ومن دمك؟ أنا مش بطلب المستحيل يا والدي، كل اللي بطلبه فرصة أثبت لك إن الحب ممكن يعيش بين البحر والبر. آيلا، أنا ما كنتش مخبي عنك الحقيقة علشان أظلمك. كنت خايف تعيشي نفس الوجع اللي أنا عشته. أمك كانت بشر فعلا، وكانت أنقى قلب شفته في حياتي، بس البحر ما رحمش حبنا، خدها مني زي ما بياخد كل حاجة حلوة. انت شبهها في كل حاجة، وعشان كده مش قادرة أقولك لأ، بس لازم تعرفي إن اللي هتعمليه ده مش سهل. البشر ما يتحملوش ضغط البحر، ولو حاولت تدي النور حياة هنا هتمنعيه يعيش فوق. فكري كويس يا بنتي، البحر دايما بياخد تمن كل حاجة. ما تخافش عليا يا والدي، أنا اتعلمت إن كل اختيار ليه تمن، وأنا مستعدة أدفعه لو في الآخر هلاقي راحتي. مش هعمل حاجة تغضبك، بس لازم أجرب بطريقتي. يمكن المرة دي البحر يسمع قلبي قبل ما يسمع قوانينه. كانت آيلا عارفة إن اللي جاي مش سهل، بس ما كانش قدامها طريق تاني. رجعت لنفس المكان اللي بدأت منه حكايتها زمان، الركن المظلم من البحر اللي الناس كلها بتخاف منه. هناك بتسكن الساحرة الوحيدة اللي تقدر تغير مصير البشر والحريات، وآيلا كانت رايحة لها مش علشان تهرب المرة دي، لكن علشان تحاول تكتب نهاية جديدة بقلبها هي. أنا جيت تاني، عارفة إنك كنتي مستنياني من بدري. المرة اللي فاتت أخدتي صوت غناية ونغمتي الساحرة، بس المرة دي عايزة أطلب منك حاجة مختلفة. في إنسان بشر قلبي اختاره، وعايزاه يعيش معايا هنا تحت المية. آيلا بنت ملك المرجان، لسه ما تعلمتيش؟ كل مرة بتفتكري إن البحر بيدي من غير تمن. عايزة بشر يعيش هنا؟ ده ضد قوانين البحر والبر يا صغيرة. عارفة، بس أمي كانت بشر وأبويا خالف القوانين علشانها، يعني المستحيل مش بعيد. أنا مش جاية أتحدى البحر، أنا جاية أدي فرصة للحب يعيش. طيب اسمعيني كويس، هساعدك بس مش ببلاش. هديكي القوة تربطي بين عالمين، بس لو الحب اتكسر الموج هيبلع كل حاجة. فاهمة يا آيلا؟ فاهمة كويس. اعملي اللازم يا ساحرة البحور واجمعيني بنور. طيب يا آيلا، لو ده قرارك هتنولي اللي بتتمنيه، بس خدي بالك كل سحر ليه تمن، وكل أمنية ليها ضريبة. دخول البشر للبحر مش لعبة. هل مستعدة؟ مستعدة، لو التمن في إيديا هدفعه. رجعتلك يا نور زي ما وعدتك. اليومين خلصوا والسحر بقى جاهز. قولي بقى، قررت هتسيب كل حاجة وتيجي معايا للعالم اللي نداك من أول لحظة، ولا؟ قررت يا آيلا. أنا تعبت من البعد وتعبت من التفكير. لو كان البحر هو طريقك يبقى هو طريقي كمان. أنا مستعد أعيش هناك،
وسط العالم بتاعك طالما انت جنبي ومعايا. كنت عارفة إن قلبك أقوى من الخوف. يلا يا نور، البحر مستنيك والموج هيغني أول أغنية لينا سوا. وفي اللحظة دي نور مد إيده واختار يسيب ورا ظهره الدنيا وينزل مع آيلا جوه المية. لكن البحر عمره ما بيدي من غير تمن. هل هيقدر نور يعيش وسط عالم مش عالمه؟ ولا السحر اللي جمعهم هيبقى هو نفس السبب اللي يفرقهم؟ لسه الحكاية ما خلصتش. ده كان مجرد بداية فصل جديد من نور وآيلا عروسة البحور. تابعوا القناة واستنوا الجزء الجاي علشان اللي جاي أغرب من الخيال.